تنخافوا من هذيك الفكرة ديال القرش الا كنا تنعوموا، ولكن الا قلت لك انه كاين واحد الشخص غادي يتلاح في البحر غير باش يتقاتل مع القرش. انت تتكلم جد؟ والسبب غادي يبان لك خيالي، ولكن القصة حقيقية 100% وبالدليل. في سنة 2001 كان هاد الطفل اللي الاسم ديالو جيسي والعمر ديالو 8 سنوات تعرض لهجوم قرش في شاطئ من شواطئ فلوريدا، وللاسف تقطعت ليه اليد ديالو من طرف هذا القرش. ولكن في هذيك اللحظة بالضبط العم ديالو اللي الاسم ديالو فينس شاف هذاك الشيء اللي وقع، لان القرش هجم وحيد الولد الدراع ديالو في ثواني قليله، وبدون حتى تردد تلاح للبحر ونقد ولد الاخ ديالو وخرجوا، وبقى تيواسيه وتيحاول يحبس ليه النزيف حتى جاو المسعفين. حتى لهنا نقولوا ماشي مشكل، والعم ديالو كان رجل زاعم وهذاك الشيء اللي دارو كان ردة فعل شجاعه. ولكن اللي دارو من ورا ما جاو المسعفين هو اللي غادي يصدمك. فينس حرفيا تلاح للبحر مرة اخرى وقلب على القرش ولقاه مازال في نفس البلاصة، وبقى مقاتل معاه حتى خرجوا جارو معاه، وحل هذاك القرش الفم ديالو وجبد الدراع ديال ولد خوه وحطها في الثلج وخداها للمستشفى في اسرع وقت. واللي حسن الحظ وصل في الوقت المناسب وقدروا الاطباء يديروا للطفل.